متنا بلهيبي يا عذابي وحبيبي. 90 عاما مرت على ميلاد شحرورة الغناء الفنانة اللبنانية صباح. محرك البحث الشهير جوجل هو أول المحتفلين بذكرى ميلادها بعد أن قام بتغيير شعاره ووضع صورة للفنانة الراحلة ومن خلفها أعمدة بعلبك الرومانية وكذلك فرقة بزي فولكلوري تؤدي الدفكة اللبنانية. الصبوحة التي بقيت حية في قلوب العرب تركت للتاريخ أكثر من 3000 أغنية و83 فيلما وما يقرب من 27 مسرحية، حيث أنها بدأت مسيرتها الفنية منذ صغرها في لبنان واستطاعت أن تلفت انتباه السينما المصرية أيضا. سلموني على مصر، سلموني سلموني على الحبايب وبعثوني. الشحرورة التي تعتبر من أهم رموز الفن العربي وعمالقة الغناء دخلت موسوعة جينيس كأكبر إرث فني في التاريخ بعد رحيلها عن عمر ناهز 87 في عام 2014. أخواتي بحبها حبيبة أمها، أخواتي بحبها. بسمة حامد، العربية.